في واحده هوب كده عليك. 50 موسى. صلى الله عليه وسلم. إني استخرت الله وزوجتك موكلتي أختي البكر البالغ الرشيد الآنسة أبي أحمد محمد حسين شلبي على كتاب الله وعلى سنة رسول الله وعلى الصلاة المسمى بيننا عاجله وآجله. قبلت زواجك موكلتك أختك البكر البالغ الرشيد أمير أحمد محمد حسين شلبي لنفسي وأشهد الله أن أعملها المعاملة الشرعية التي أمر الله بها والتي سنها لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم والله خير الشاهدين وأشهد الحضور كذلك نقول جميعا اللهم بارك لهم وبارك عليهما واجمع بينهما في خير اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهما في خير اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهما في خير قولي امين كمان مره امين. بص يا استاذ تقدر المايك ولا تسمعوا في المايك؟ بسم الله الرحمن الرحيم. استاذ ربنا يبارك فيك، بعد الحمد لله والصلاه والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. خرجت من قوامه الاخ الى قوامه الزوج. ليس بعد طاعه الله ورسوله من طاعه الا للزوج، والطاعه هنا مشروطه بشرطين: أن تكون على قدر الطاقة وأن تكون في المعروف. على قدر الطاقة، الله الذي خلقنا لم يكلف عبدا فوق طاقته. سمع الكلام ده؟ لم يكلف عبدا فوق طاقته. اثنين، في المعروف. في المعروف يعني ايه؟ إذا أمرت بمنكر فليس لزاما عليك أن تسمعه. أنا بقول قدامه أهو، تمام؟ يعني كل ما يطيع الله أنت ملزمة أن تؤدي فيه قدر مستطاعك. خلاص كده؟ حلو قوي. يبقى الطاعة مشروطة بإيه؟ بشرطين. حلو قوي. الراجل الطيب ده هتدخلي بيته إن شاء الله النهارده ولا لسه قدامه شوية؟ النهارده. بتوفيق الله وتيسيره. هتحطي برجلك اليمين تعرفي إن دي المؤسسة الجديدة اللي هتبني فيها حياتك إن شاء الله إلى أن تلقى الله بعد أمد طويل. الوعاء هو الغطاء والحياه بينكم، اللي هو السر، اللي هو الطعام اللي جوه الحله ده هو السر اللي بينكم. لو احكم الغطاء على الوعاء هترتاحوا انتوا الاثنين. لو خشت اسال الله ان يجعل ليلتكم مباركه، زواجكم سعيد. اسال الله تبارك وتعالى ان يدوم عمرا طويلا وان ترزق بالذريه الصالحه وان يجعل تلك الزيته كما امر الله وكما سن رسوله صلى الله عليه وسلم. الدنيا جت صلحتني بيك، انت الامان وباختصار لو كله ما بسند عليك، انت اللي بيك احلى عمري وما يجري. انا بلقى كل حلم مشاكل لما بس بشوف عينيك. انا كنت مين قبل ما اشوف عينك وعينيك، قبل ما تنوري قلبي وتملي بحنين، ده كلمتك تهويني وقت الحزين.
يا حبيبتي وما بتضحكي بتحلف على السنين يا سبب فرحتي يا مازني سكتي بتهوي دنيتي وانا جنبك مش هديك انا اللي بكلمك يا اهلي وامي ولا حاجه بتهمني كنت انا شايفه بخير يا سبب فرحتي يا أفكاري سكتي بتهوي دنيتي وانا جنبك مش هديك انا اللي بكلمك بكل تفاصيل اهتمام
مفيش إلا إحنا، حلمين ومفيش إلا إحنا، نزعل أنا